السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا بخير. كيما عودتكم اشاك فوا نبارطاجي معكم ان بارفان. اليوم غادي نحكي على الكود كور تاعي. بروف عندي فيرسيون اوريجينال، عندي فيرسيون اود بارفان، عندي فيرسيون عود، فيرسيون اود تواليت اكستراوردينير. دونك غادي نقاسم معكم لي كاركتيرستيك تاعه ولا ديفيرونس انتر لي 3 بارفان. Le parfum Alien de Thierry Mugler, c'est un parfum très sexy. La plupart des femmes يعرفوا هذا le parfum. La plupart des hommes يبغوا هذا le parfum. Donc là بغيتي ديري un parfum le jour J تاع le mariage تاعك ولا نصحك بأليان. بلا ما نطول عليكم البنات، نبدو في la description du parfum. Donc avant la maison Thierry Mugler كانت هي اللي تصدر لي بارفان تاعها. كاين الين، كاين انجيل دو تيري ميغولير، كاين اورا، كاين بلوزيور بارفان. و لا بارتيكولاريتي تاع لا ميزون دو تيري ميغولير سي دي بارفان ديفيرون دي زوتر. عندهم دي كرياسيون اونيك. chaque parfum la senteur تاعه ou le mélange تاع les fleurs اللي فيه ou la composition اللي فيه. Donc c'est un parfum unique, que ce soit Alien ou Angel ou la Aura. La plupart les autres qui m'a Elisa ou là ils disent des parfums qui déjà comme chemine un parfum similaire. Mais je veux dire que la maison Thierry Mugler, je pense que chaque parfum ils disent une création unique. كيما انا انجل ما نبغيش مي الين نموت عليه. دونك سي بور سا لا بروميير فيرسيون اللي شميتها لو بروميير بارفان دو لوكس اللي شريته سيتي الين لو دو تواليت اكستراوردينير. وداك لو جور لا بروميير فوا صح شريته من اسبانيا. جي سونتي عندي لو فلاكون فيد، j'ai senti les trois l'eau de toilette alien, l'eau de toilette normale, alien, l'eau de parfum alien. قال عجبتني l'eau de toilette extraordinaire. داك الوقت بالك سي avec l'âge les parfums تبدلوا لي سونتور اللي نميلو ليهم. جو فو دير داك الوقت كنت في لي 22 21 ans. دونك عجبتني l'eau de toilette وجيسكا maintenant تعجبني l'eau de toilette extraordinaire. L'eau de toilette extraordinaire, par contre, c'est un parfum créé en 2014. L'autre parfum, le violet, le violet, c'est le premier parfum. C'est un parfum créé en 2005. أنا عندي في 90 ml. La senteur تاعه c'est un parfum اللي ما يبغوش les parfums forts. غادي يجوهم شويه intense. C'est un parfum qui est intense, qui est présent. La senteur تاعه c'est le jasmin et l'ambre, الياسمين والعنبر. من نسمعوا الياسمين والعنبر انا ما نبغيش الياسمين هكا بور، mais le mélange avec l'ambre, avec les notes boisées les فيه عطي un parfum unique. نعيا نوصف لكم البنات لا سونتور ماشي كيما تشموا لو بارفان. سي ان بارفان تري سيكسي ومي تفوتوا هذاك لو بارفان اللي يخلي لو سياج تاعكم البلاصه اللي تكونوا فيها. دونك انا افون قلت نحكي لكم على لو دو تواليت اكستراوردينير اللي عندي هنا. شريت منها 3 فلاكون، هذا سي لو 3 على بدلت. هذا ما ديروش على الفلاكون سالي سير في لا بوتاي باسكو هاد لا بوتاي ريشارجابل وما كنتش مبلعتها. وهذه c'est une édition limitée فيها des paillettes à l'intérieur. L'eau de toilette extraordinaire, c'est un parfum à base de créé en 2014. C'est un parfum à base de toujours jasmin et l'yasmine et l'ambre, mais زايدين له des notes de fraîcheur. زايدين له le citron, زايدين له l'orange, زايدين ylang ylang, fleur d'oranger, fleur de tiare. Un parfum ما جيش مغموم كيما الين. Mais c'est un parfum, la même presque senteur de Alien avec des notes citronnées, des notes aériennes. Mais ديرو تحس نجم ديرها انا كاع في لي سيزون. بو لا توني تاع سي اون اود تواليت مي لا توني تاعها لي اكسبسيونيل. انا كنت نديرها في لي فيتمون تاعي تشد لي جوسكا 3 جور 4 جور. دونك
دونك البنات ننصحكم تجربوا لي ما شمتش كاع الين تشمها بوغ لا بروميير فوا. انا قلت لكم لو بروميير جور كو جي شوازي الين خيرت هاد لا فيرسيون اكطويلمون. مع لاج الميول تاعنا تبدل ولا نوط لي نميلو ليهم تبدل. شريت لا الين او دو بارفان. او دو بارفان سي توجور لا سونتور تاع كيما قلت لكم الياسمين افيك العنبر اي سونتور جاي شويه انيمال، ان بارفان شويه اللي جاي سومبر كي تيان تري بيان تحل الوقت تاع البرد تاع. باغ كونطخ انا نديرها في لي سيزون كاع. لا تروازيام فيرسيون لي هبلت عليها تشريتها سي الين عود. الين عود ماجيستيو. كاين الين موسك ماجيستيو تانيك. باغ كونطخ الموسك ما عجبنيش تال تماك البنات. الين عود ماجيستيو جاي لا création تاعها en 2015. C'est le dernier fait de les 3 versions. C'est un parfum à base de toujours jasmin فيه l'ambre فيه le. قلت لكم البنات فيه الياسمين فيه العود فيه l'ambre فيه safran. C'est un parfum alien مي تشمو l'odeur تاع alien avec des notes boisées avec notes تاع العود. البنات اللي ما يبغوش العود جو بونس غادي يجيكم قاصح. هذا تاع لا بيريود تاع البرد تاع الشتاء تاع ولا تاع اون سواري عيد مي ديروه تشموا ريحه العود فيه. و سي ان بارفان تري كلاس. و جو بونس سي اون ايديسيون ليميتي الين عود ماجيستيو. دونك البنات اللي جربوا الين ويبغوا الين يتقاسموا معانا كال فيرسيون دو الين تميلوا ليها. avant de finir نحكي لكم على la différence entre alien Mugler هنا et alien Thierry Mugler. avant la maison de Thierry Mugler كانت هي دير الاصدارات تاعها لي كرياسيون تاعها. كانت هي اللي تصدر. هنا كنتو من نشرو لي فلاكون. انا افون مي شريت هذا ديجا لا بواط تاعها سي الين تيري ميغلر. هنا كاتبين تيري ميغلر. dernièrement ça fait 2 ans 3 ans c'est la maison L'Oréal هي اللي شرات الاصدارات تاع شرات la licence يقولوا سي l'autorisation de création des parfums. c'est la même composition mais les parfums عاودوا بدلوا لهم. هنا كتبوا فيه ميغلر. كاين اللي يقول لك باللي سي دي بارفان بلو ليجي سي دي بارفان لا توني تاعهم ماشي كيما لي بارفان الوالا. انا جو بونس باغ كونطخ هذا سي ان تيري ميغلر الين عود اللي راه عندي. je pense c'est les mêmes senteurs ou c'est la même tenue. l'autre parfum جربته وعاود جربته في تيري ميغلر وجربته في ميغلر. ميم تيري ميغلر كانت عندي لا 60 مليلتر تاع هذا الفيولي. غير dernièrement كانت عندي كان باقي فيها واحد 30. جربته في لي دو سي لا ميم توني ميم سونتور سي باي. دونك البنات لا ما على باليش لا توافقوني الراي ولا لا. بارابور او بري لي تيان ميغلر تلقاهم شويه شير. ميم في لو سيت سيفورا تلقاهم حتى aux alentours de 140 134 euros هاد لا 90 مليلتر لو بارفان. باغ كونطخ هذا سي لا ميم شوز 130 140 وتلقوه مومون دو ريدكسيون تلقوه حتى ل 90 euros. لو دو تواليت اكستراوردينير تلقوها شويه ناقصه عليهم. dernièrement في لي بارفورمري مي طلعوا لي بارفان. دونك اكطويلمون الين لو دو بارفان لا 90 راه دير جوسكا 18 17 50. لا 60 راه دير حتى ل 15 50. كانت دير 11 50 13 50. درك حتى ل 15 50. الين عود تلقوها حتى ل 17 18. وعليا نعود لا لقيتوها غير البنات شموها وفونسي بيسكو سي اون ايديسيون ليميتي اللي غادي تنقطع. انا راه عندي لو فلاكون راه معمر
و جو بونس غادي ندير ريزيرف تاع ان دوزيام فلاكون باسكو توجور ملي نبغي ان بارفان ندير منه ريزيرف. دونك بلا ما نطول عليكم البنات، اليوم تقاسمت معكم اليان دو تيري ميغلير لي 3 فيرسيون اللي عندي. بروشينمون ان شاء الله ان شاء الله راني متمنيه نكسب اليان ابسولو. جاي لا بوتاي يجي ماكسيموم فيه 60 مليلتر، ولا بوتاي جايه ترانسبارونت جايه، و لو ليكيد جاي تري تري فونسي جاي مايل للمارون. Alien absolu, je pense que c'est une édition limitée et introuvable, mais la particularité de Malimod, des fois on عندهم les éditions limitées, les parfums اللي يكونوا introuvables, des fois نلقوا عندهم. ان شاء الله نضيف Alien absolu ان شاء الله نجيبه. Donc البنات اللي يعجبها Alien غير تانجاجي فيه، c'est une valeur sûre ou c'est un parfum qui tient très très bien. Donc غير دو بشيت تشدلك جوسكا 3-4 جور في لي فيتمون في لو كور تاعك، تشدلك كاع لا جورني. دونك بلا ما نطول عليكم البنات، ان شاء الله ديروا اشتراك في القناه ولايك لا فيديو وخلوا لي دي كومونتير ودعموني ان شاء الله باش ندير لكم دوطخ فيديو باش نكمل في هذه السلسله تاع لا سونتور دي بارفان. دانييرمون البنات غير اونتر بارونتيز من التالي، دانييرمون جي سونتي لي بارفان تاع ارض الزعفران. ما لي بارفان تاع الامارات تاع ما تحقروهمش، جي سونتي ومام شفت بلوزيور ريفيو عليهم. كنت نحوس انا ان بارفان باز دو عود، لو سول بارفان باز دو عود اللي عندي سي الين. هذا كنت نحوس ان بارفان باز دو عود. كاين هذوك تاع مونطال، مي شميت تاع ارض الزعفران كاين بلوزيور بارفان لا تونو تاعهم البنات روعه. وسي دي بارفان اللي تقدو تقولوا دي بارفان عالميين. ميم ارض الزعفران دوك راهم كاينين دي ماغازان في باري، ميم لا ليفريزون في باري اون فرانس. وحنايا لا بارتيكولاريتي اللي تلاقتهم غير تشمهم ولا تجربهم، لا بارتيكولاريتي اللي عندنا سي يجيبوهم جينيرالمون ان بري ريدوي. على تشروهم من لي سيت، في لي سيت يلحقوا حتى 40 اورو لا بوتاي دو 100. هنا تلقوهم فاسيلمون 3500 4000 3800. دونك البنات اللي مرت عليهم تجربهم ويديروا دي دوب دو بارفان اون كوليكسيون بريفي اللي لحقوا 600 اورو لا بواط تلقوه. كيما قلت لكم البنات سي دي بارفان سيميلار او بارفان اللي يسو 400 500 اورو دو لوكس. و سي دي بارفان لا تونو تاعهم ما تحقروهمش، يشدوا بوكو بلوس، يشدوا دي جور بيسكو اباز دو عود الزعفران. دونك اللي فاتت عليهم غير تشمهم. كاين بلوزيور بارفان تاعهم، بالك ان شاء الله ندير لكم اون ريفيو عليهم نتيستيهم بور لا بروميير فوا انا وياكم. دونك لا عجبتكم هاد السلسله تاع عطور كل يوم عطر مع ايمان، كل يوم كنديروا اون ديكوفر ان بارفان، ما تبخلوش عليا بتشجيع واشتراك في القناه ودي كومونتير، خلوا لي دي كومونتير تقاسموا معايا لي بارفان اللي عندكم. دونك بلا ما نطول عليكم نخليكم حتى فيديو جديد ان شاء الله، والسلام عليكم.